السلام عليكم متتبعات المتتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير، في احوال جيده. توحشتكم بزاف بزاف بزاف. عرفت راسي غبرت لكم، ما بقيتش كنحط لكم الجديد، ولكن ان شاء الله فيديو جديد للقناه. اللي مازال ما تابونا كلشي يدخل يدير abonner، فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. خليو لي like، خليو لي تعليق. الناس جداد اللي يدخلوا القناة مرحبا بكم والف مرحبا، وحتى الناس قدام مرحبا بكم. وشكرا لكم على التعاليق الزوين اللي كتخليو ليا، شكرا لكم على الميساجات. بلا بكم نتوما ما كايناش. انا كنشكركم بزاف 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 من كل الاعماق ديالي. عواشركم مبروكه، الله يدخل علينا رمضان بالصحة وبالسلامه وبالهنا يا ربي، والله يشافي جميع الاموات الله يشافي جميع المسلمين والمسلمات، الله يرحم جميع الاموات والمسلمين والمسلمات، والله يشافي جداتي ويشافي الجميع يا ربي. ايوا وجدتوا شي صفوف، شي شباكيه، شي بريوات ولا مازال؟ ودابا كاين ان شاء الله كاين غير الشهيوات في رمضان ان شاء الله. الله يدخلوا لينا غير بالصحة والسلامة. اليوم ان شاء الله فيديو جديد للمتتبعين ديالي، ماشي تحضيرات ديال رمضان، راه مازال جايين فيديو ديال تحضيرات رمضان. انا نوريكم واحد كادويات وصلوني، كنقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. الناس اللي عزاز عليا كنشكرهم من قلبي. غنشاركهم معكم ضروري، راكم عائلتي الثانية، الا ما شاركتش معكم الحاجة ما غاديش يعجبني حالي، راكم العائلة ديالي الثانية. يلا خليكم معايا المتتبعين ديالي، ها انتم تمشوش بعيد. ايوا يا المتتبعين غنوريكم الكادويات اللي وصلوني والحاجة اللي شريت، غادي نشاركها معكم. انا حطيتها دابا فوق الطابله. غادي نحل اول حاجة نحلها هي هذه cadeau من هاد الناس اللي عزاز عليا، ونوريكم الكادويات اللي وصلوني وال cadeau والحاجة اللي شريت. يلا خليكم معايا. اول حاجة المتتبعين واحد ال cadeau اللي عطاو ليا الناس اللي عزاز عليا هو هذا un box، عطاو ليا الناس اللي عزاز عليا ومن عند خواتاتي الله يخليهم ليا. cadeau زوين، غنفتحو غنوريه لكم، راه مازال مشدودة المتتبعات. ها نتوما نفتحو، ها نتوما لا cadeau من عند خواتاتي الله يخليهم ليا. اول حاجة المتتبعين، اول حاجة كاينه هذه ديال الشعر، كنديروها قبل من ندوشو المتتبعات، كنديروها لشعرنا. هي هذه زوينة، راه مازال مسدودة المتتبعين. ها نتوما مازال مسدودة المتتبعين، هذه قبل ما كنعومو كنديروها، هي هذه. ثاني حاجة فيها حتى هذه البنات، حتى هذه كنديروها، ما بغيناش نديرو هذه المتتبعات تنديرو هذه. ها هي تشوفوا السمية المتتبعات، ها نتوما هي هذه. لما بغيتوش ديروا هذه كديروا هذه المتتبعات. وكاينه هذه حتى هي، ها نتوما هذه البنات ديال bronzage، كتبرونزي الا مشيتي للبحر ولا هذا كديريها. ها هي المتتبعات. ثاني حاجة هي هذه واحد ال palette، هذه من خالتي حتى هي، انا غنوريها لكم ضروري خصني نشاركها معكم. ها نتوما المتتبعات، هي هذه. كنهبطوا من هنايا بلاتي كتفتح المتتبعات، ها هي هادو فيهم ديال ال highlighter هنا وداكشي ديال لاكورا هنا. هانتوما المتتبعين، هادي مع خالتي. ثالث حاجة هادي جات لي cadeau واحد الناس اللي عزاز عليا. هانتوما المتتبعين، انا نفتحها معاكم. ماشي اويلي يا ويلي، انا قالباها. هانتوما المتتبعين، هانتوما هذا ديال هادو كاين ديال ال fard à joues، ديال ال contour، وديال ال highlighter، فهم بزاف المتتبعين. هانتوما الشيته ديالهم زوينة بالمتتبعات، المراية ديالها عجباتني. غنوريكم هادو. ثالث حاجة هذه البنات اللي هادو الكادويات اللي وريت اللي شريت، هي هذه البنات. هاد palette highlighter، ال palette هاد palette highlighter. ويلي هاد ال palette ديال هدى بيوتي. شتي المتبعين ياك؟ عجباتني، زوينه. وكاينه palette هي وحده شريتها، ها نتوما. هادي زوينه، هادي فيها الوان بوحدها المتبعين، وهادي فيها الوان بوحدها. نتوما شفتوا كل حاجة ولونها. بقات ليا نوريكم شنو شريت. واحد البارفان البنات واعرة ديال العود ناضيه والله. انا نفتحها معكم، مازال جديدة نفتحها معكم. شوفوا البنات، هاي البارفان ديال العود سميتها الشمس الامارات، واعرة المتبعين. ها نتوما هي هادي مازال جديدة البنات، هاي ديال العود واعرة. انا ندير ها نتوما ريحتها واعرة المتبعين. شفتوا والله العظيم الريحة ديالها تناضيه. ها نتوما الريحة ديالها واعرة، وفيها حتى هذه كيعطيك فيها حتى واحد ال cadeau زوين، فيها بحال البارفان ديال هذا. ريحتها واعرة البنات والله حتى ريحتها زوينة. وهذا الشيء اللي عندي البنات، وضروري قلت نشارك معكم اي حاجة جاتني cadeau، اي حاجة شريتها نشاركها معكم. وكنقول لكم نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش les likes ديالكم والتعاليق الزوينين، وخلي بارطاجيو الفيديو مع العائلات ومع الاصدقاء ديالكم باش تكبر القناة ديالي. كنقول لكم تهلاو ليا في راسكم، وتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله، وراه مازال الجديد كاين ومازال فيديوهات كاينين. يلا تهلاو ليا في راسكم وبسلام عليكم.